هنتكلم النهارده على ازاي ان انا اعرف اعمل استوديو تصوير سواء كان في العياده او في المستشفى باقل التكاليف الممكنه، وفي نفس الوقت يديني احسن صوره باحسن جوده ممكنه. ده استكمالا للسيريز بتاعه البيزكس اوف فوتوغرافي، وده لينك الفيديو اللي فات كنا بنتكلم فيه عن اساسيات التصوير والاكسبوجر تراينجل. يلا بينا بقى نشوف ازاي ان انا اعرف اعمل الاستوديو ده سواء كان في العياده او في المستشفى. عشان اجاوب على السؤال ده لازم اعرف الاول ايه هي الجايد لاينز بتاع الستاندرد ميديكال فوتو. هما 6 حاجات: الباك جراوند، الكنترولد لايتنينج، position of the patient and the camera, removing distractions, الجريد لاينز and the framing. اول حاجه الباك جراوند، وانسب لون استعمله في التصوير الميديوم تو لايت بلو لانه بيكونتراست كويس جدا مع السكين تونز. وعندي 3 اختيارات. اول حاجه ان انا ممكن اختار الحيطه اللي انا هصور عليها ومن الاول ادهنها باللون الازرق. تاني حاجه ان انا ممكن اجيب الكروما اللي هي اللي ما يعرفهاش يعني هي الخلفيه الخضراء اللي المصورين بيستعملوها في الجرافيكس والخدع السينمائيه اللي بنشوفها في الافلام. في منها اللون الازرق موجود، بيبقى طولها حوالي 3 ل 5 متر، معاها 2 ترايبود، بتبقى تكلفتها حوالي 1500 ل 2000 جنيه. وفي الاختيار الثالث خالص وهو كان نصحني بيه صديقي يعني المصور المبدع عماد عمر الفاروق، ان انا ممكن من عند اي مكتبه اجيب ورق كانسون زي ده كده، تكلفته بسيطه جدا، اقدر ان انا الزقه على الحيطه باستعمال زي ده كده البلو تاجز او لزق الفاترينا، واقدر ان انا اعمل الخلفيه الزرقاء بالابعاد المناسبه اللي انا شايفها كويسه ليا. وانا شايف ان الاضاءه اهم حاجه في موضوع التصوير ده كله، لان لو الاضاءه مش مظبوطه الصوره مهما انا كنت مظبط فيها وعاملها تطلع وحشه جدا. عشان كده ما ينفعش ان انا اعتمد وانا بصور على الاضاءه العاديه بتاعه الاوضه، او ان انا اعتمد على الفلاش بتاع الكاميرا او بتاع الموبايل. مشكله الفلاش ان هو لما بيضرب ما بيوزعش الضوء بصوره متساويه على الشخص او الحته اللي انا بصورها، فتلاقي حتت منوره قوي بزياده وحتت ضلمه جدا. انا قدامي حلين. الايديال ان انا اجيب حاجه اسمها السوفت بوكس اللي موجود في استوديوهات التصوير، ده بيبقى مربع فيه اضاءه، بيوزع الاضاءه بصوره يونيفورم ومتساويه جدا على الحته اللي انا عايز اصورها، وبيدي صور جميله جدا. مشكلته لينا احنا حاجتين: اول حاجه ان هو حجمه كبير جدا، فلما اجي احطه محتاج اوضه كبيره جدا. تاني حاجه ان هو سعره عالي جدا، يعني سعره الواحد حوالي من 1500 ل 2000 جنيه، وانا بحتاج 2 على يمين وشمال الكاميرا، فبالتالي تبقى تكلفه عاليه جدا. تاني حاجه ايه؟ ان انا ممكن اجيب رينج لايت. الرينج لايت له ميزه وله عيب. ميزته ان هو ايديال وبيرفكت جدا وانا بصور الحاجات الفيشيال زي راينوبلاستي، ماكسيلو فيشيال، بوتوكس، فيلر، حاجات في الفيس بيدي اضاءه ممتازه. مشكلته ايه؟ ان هو اضاءته ضعيفه، ما ينفعش استعمله في الفول بودي. في حل ثالث بقى، ان انا ممكن اجيب حاجه زي كده، حاجه زي ده. ده عباره عن لمبتين ليد بقوه 60 واط، الاثنين متوصلين مع بعض بترايبود، بيديني اضاءه تقريبا زيها زي السوفت بوكس. دلوقتي مثلا بصور بالاضاءه العاديه بتاعه الاوضه، لكن لما اجي استعمل بقى الليد بيبقى الفرق واضح جدا. يعني في ميزه بقى ان انا ممكن اتحكم في شده الضوء زي كده مثلا، ممكن اتحكم في درجه حراره الضوء، ممكن يبقى يعني كده كولد او وايت يعني زي لون النيون العادي، ممكن يبقى وورم زي كده، ممكن يبقى حاجه في النص ميكس ما بين الاثنين. الايم بتاع اي ستاندرد ميديكال فوتو ان انا يبقى عندي صوره بري وصوره بوست ستاندرد، اعرف اقارن ما بينهم. عشان اوصل للموضوع ده لازم اثبت البوزيشن بتاع الكاميرا والبوزيشن بتاع البيشنت. البوزيشن بتاع الكاميرا اثبته عن طريق ان انا اجيب حامل للكاميرا او الموبايل ترايبود يعني، واثبت المكان بتاع الكاميرا اللي انا بصور منه. البوزيشن بتاع البيشنت حاجه بسيطه جدا، ان انا ممكن اجيب فرخ من عند اي مكتبه واعلم عليه العلامات زي ده كده. بعمل ماركينج، انا عايز العيان يقف انتيريور، عايزه يقف اوبليك، عايزه يقف ديد لاترال، وممكن الونهم عشان يبقى اسهل جدا في التعامل مع البيشنت. اقول له اقف على الحته الزرقاء او الحمراء او الخضراء، احطها تحت الخلفيه الزرقاء عشان نستعملها في التصوير. ده شكل السيت اب بتاعنا بعد ما خلصنا. الباك جراوند الميديوم تو لايت بلو، البوزيشن بتاع العيان اللي احنا عملناه، الكاميرا على الترايبود، واللايتنج بتاعنا مصدر الضوء بتاعنا. بيجي بالمود كنترول بحيث ان انا اقدر اتحكم في الاضاءه.
وكده نقدر ان احنا نعمل استوديو بتكاليف بسيطه جدا في العياده او في المستشفى واقل التكاليف الممكنه، ويديني جوده ممتازه جدا. والثلاث نقط دول كانوا اساسيات عمل استوديو في العياده. والفيديو الجاي ان شاء الله هنتكلم فيه عن الفريمينج، ريموفينج ديستراكشنز، والجريد لاينز.